السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة على القناة الخير في الشارع. من بعد ما تكلمنا على لو غوتاج ستاتيك، اليوم غادي نابورديو لو سوجي ديال لو غوتاج ديناميك. لو غوتاج ديناميك غادي نتكلموا على 3 بروتوكول. كاين لو ريب فيرسيون 2، كاين لو IGRP et l'OSPF. لا سوليسيون اللي جابوا لي بروتوكول ديال الغوتاج ديناميك هو انه عوض ما نعمرو حنا لا طابل دو غوتاج ستاتيكمون، هاد لي بروتوكول كيتكلفوا وكيعمروا هاد لا طابل دو غوتاج. انا في هاد الدرس هذا غادي ندير لا براتيك اون ميم طون، غادي نشرح شي حويجات في الغوتاج. يعني ما غاديش نحتاج بزاف بارتي تيوريك، مي في لا اون كور دو لا بارتي براتيك غادي نشرح شي حويجات. ما نعطلكمش، اون ديمار مع لو غوتاج dynamique, le premier protocole اللي هو le RIP version 2. Alors اول حاجه غادي ندير هو غادي نبريزونطي لا ماكيت ديالي. كيف كتشوفوا هنا عندي 3 روتور وعندي 3 ريزو لان وعندي هنا جوج لي ريزو وان. اوكي، في البروميير ريزو انا ما درت لا ديكوباج، لا ما درتش الصابغيت، ما درتش الفي ال اس ام. الوغ خدمت بدي زادريس ودي كلاس عاديين، كلاس سي، وبالنسبه لهنايا عندي كلاس بي. الوغ بالنسبه هنايا خديت 192.168.0/24، وهنايا 192.168.2/24، وهنا 192.168.3/24. يعني هادو هما لي 3 ريزو ديالي. وهنا خديت 172.16.0/16، وهنا 172.17.00/16. هادو هما لي ريزو ديالي. هنايا في هاد لو روتور هادو، في هاد البور اللي هو جيجا ايثرنت، غادي نعطيه هاد لادريس هادي بوان واحد. وبالنسبه للبي سي ديالي غادي نعطيه بوان 10. وكذلك هنا غادي نعطي ديما البوان واحد، راه غادي نعطيها للجيجا ايثرنت، ولا البوان 10 راه غادي نعطيها لا ماشين اللي هي لا ماشين هادي. في لو ميم كا لهاد الريزو هذا، بوان 1 راه غادي نعطيها للانترفاس سيري، الانترفاس اكسكوزي الانترفاس جيجا ايثرنت، ولا ماشين ديالي في لو ريزو غادي نعطيها بوان 10. الوغ اول حاجه غادي ندير هو نمشي للو روتور ديالي، وغادي ندير واحد لو رابيل لي كوموند دو باز اللي كلشي عارفه، وخص كلشي خصو يكون عارفه، اللي هو نمشيو الانترفاس. الوغ هذا هو لو روتور ديالنا، نديرو enable. بالنسبه لي كوموند غير بوغ لو رابيل، تندير طابولاسيون كتكمل ليا لا كوموند، يعني تكتب غير الاول لا كوموند، يعني واحد 2 ولا 3 لتر، وراه كدير طابولاسيون كتكمل لك لا كوموند. الوغ enable بحال الكونفيغوراسيون تيرمينال، غادي ندير هي كونف وندير كونف وندير طابولاسيون باغ اكزومبل وكيكملها. تيرمينال كندير هي تي مثلا وكندير طابولاسيون كيكمل ليا لا كوموند. اوكي، دخلنا لو مود كونفيغ. الوغ اشني اول حاجه غادي نديرو، غادي نسميو هاد لو روتور ديالنا، هاد لو روتور ديالنا اللي هو روتور 1 هو هذا. غادي نسميوه لا كوموند باش كنسميو هي هوست نيم، يعني هوست نيم، ونعطيه واحد العوست اللي هي النون ديالو هو R1 روتور 1. الوغ هنايا حاجه اللي غادي ندير بالنسبه لهاد لو روتور، غادي نحاول ندير فيه دوك لي كوموند ديال بالنسبه للباسورد، يعني باش نديرو لي باسورد لي كاع لي مود، لي المود بريفيليجي ولي مود الاخرين. الوغ غادي ندير اول كاين واحد الكوموند كيتدار الانيبل سيكريت وكاينه الانيبل باسورد. انا غادي نقول لكم شنو هو الفرق بيناتها. الانيبل سيكريت فاش كدير الباسورد كيتدار عليه واحد الالغوريثم وكيتكريبت هذاك الباسورد، يعني ما كيبانلكش هذاك الباسورد، كيتزاد عليه واحد الالغوريثم ما باقيش كتشوف هذاك الباسورد. والانيبل باسورد، لا كوموند انيبل باسورد كتخلي لك هذاك الباسورد كيبان،
مثلا حنا غادي نديرو في غوتو غادي ندير انيبل باسورد، وفي غوتو اخر غادي ندير انيبل سيكريت باش تشوفوا الفرق بيناتهم. الوغ الا درت هنا enable password، يعني enable password، ونديرو سيسكو اللي كيف تنديرو ديما enable password سيسكو. وعندي بالنسبة لو مود باس اخر اللي هو تاع اللاين كونسول، لاين كونسول زيرو، كندير ليه تا هو الباسورد ديالو. هذا واحد لو غابيل لي كوموند دو باز، يعني هذا الباسورد كندير ليه لوغين كندير اونطري. هاني درت الباسورد. دابا غادي ندير لاكس ا ديستونس بالتالنت الباسورد تا هو اللي هما لاين في تي واي، ندير انايا من 0 حتى 4 الانترفال. غادي ندير ليه الباسورد تا هو باسورد، غادي ندير ليه اوغوالي سيسكو تا هو سيسكو لو ميم. ندير اللوغين. هنايا راني درت بالنسبه ليا درت الباسورد. كاينه واحد لا كوموند اخرى اللي تاهي غادي نديرها تاهي باز، هي لا بانيير. لا بانيير هو داك لو ميساج اللي كيتافيش عليك فاش كتدخل للروتور كيتافيش عليك الفوق. غادي ندير بانر، يعني لا كوموند بانر ام او تي دي، وكندير واحد السامبول ونكتب مثلا لو ميساج، مثلا welcome to this router مثلا، ونسد. المهم هذا هو بالنسبة للبانيير. دابا غادي تشوفوها البانيير في الاول فاش غادي نعاود ندخل للروتر غادي تشوفوا داك لو ميساج كيطلع الفوق. الوغ هنايا ما ننساش نكوبي لا كونفيغوراسيون ديالي، نكوبيها من رانين كونفيغ للستارت اب كونفيغ. يعني الرانين كونفيغ يعني دابا راه هادشي كله اللي درت لا كونفيغوراسيون راه ما مسجلش، مي فاش غادي ندير كوبي رانين كونفيغ تو ستارت اب كونفيغ يعني غادي يهز من بحال قلتي يهز من لا رام واحد في الديسك ديور. المهم غادي ندير كوبي، لا ماشي في المود كونفيغوراسيون، مي غادي نديرو في المود روت. غادي ندير كوبي رانين كونفيغ تو ستارت اب كونفيغ وندير اونطري نكونفيرمي. هنايا راه تسجل ليا كلشي، داكشي تسجل ليا في لو روتور ديالي. غادي ندير لا كوموند شو رانين كونفيغ، وغادي نشوف هذاك لا كونفيغوراسيون اللي درت غادي نشوفها هنايا. الوغ هنايا الله راه شو رانين كونفيغ. الوغ هنا لا شفتو في الهوست نيم راه هي R1، الباسورد سيسكو. اش غادي نشوفو اخرى بالنسبه لي زانترفاس مازال ما كونفيغورانيهمش، الكلوك ريت مازال ما درناهمش، مي غادي نشوفو حنا بالنسبه للبانر. ها هي هذا هو الميساج اللي غادي يطافيش لنا في الروتر، ويلكم تو ديس روتر. الباسورد هنا لاحظتوا راه بالنسبه للباسورد راه بان لكم سيسكو بان. علاش؟ حيت ما درتش enable secret، درت غير enable password. المهم هنا فاش غادي تلاحظوا الفرق بين دوك لي دو كوموند. هنا بالنسبه لللاين كونسول ها الباسورد ديالو، وهنا اللاين في تي واي يعني هنا باش تدير تيلنت يعني لاكس ا ديستونس لو روتور، هنا كتحتاج هاد الباسورد. بالنسبه لهاد لو روتور هادشي اللي غادي نديرو. غادي ندير تاني لا كونفيغوراسيون لي روتور الاخرين، يعني كونفيغوراسيون بازيك بحال هاد لي روتور، ونعاود نرجع ندير لا كونفيغوراسيون ديال لي زانترفاس.
Alors d'abord غادي ندخل ونكونفيغوري les interfaces ديالي. Alors la première interface هي interface غادي ندير جيجا ايثرنت. alors جيجا ايثرنت اللي هي 0 1. alors 0 سلاش 1. غادي ندخل الانترفاس. ها هما كي تلاحظوا في هذا لو مود كونفيغوراسيون انترفاس. غادي نزيد لادريس اي بي اللي هي لا كوموند كنديرو اي بي ادريس اي بي ادريس وكندير لادريس ديالي اللي هي 162.168.1.1 اللي هي لا باسريل. لو ماسك ديالها هو سلاش 24 يعني 255.255.255.0. كندير لا كوموند باش ناكتيفي الانترفاس هي نو شات داون. هادي هي لا كوموند باش كنشعل الانترفاس. ها هي ولات خضراء حيت كانت في الاول حمراء. هنا فهاد لا فلاش كتكون حمراء فاش كتكون طايحه الانترفاس. فاش كتدير نو شات داون كتعاود تطلع كتشعل كتولي في الخضر. الوغ من بعد ما كونفيغورينا هاد الانترفاس هادي غادي نكونفيغوريو الانترفاس سيريال. الوغ نفس لا كوموند غادي ندخلو للمود كونفيغوراسيون. من بعد غادي ندخلو للانترفاس انترفيس غادي ندير اس او اللي هي سيريال هي 0 0/0/0 هي الانترفاس ديالي. غادي نعطيها لادريس اي بي ديالها اي بي اد وغادي نعطيها لادريس ديالها اللي هي هنايا اللي في هاد غيزو. هي في هاد لو غيزو غادي نعطيها مثلا 192.16.0.1 غادي نعطيها لادريس ديالها. و لو ماسك ديال هاديك لاس بي يعني خصني ندير 255.255.0.0 ندير اونطري. هنايا كيف كتشوفوا الانترفاس هاهي راه في الاحمر مي غادي ندير ليها باش نشعل الانترفاس قلنا لا كوموند نو شات داون. فوالا هنا باش كنشعل الانترفاس ديالي. هنا كيف كتلاحظوا في لو روتور مازال ما شعلاتش حيت مازال ما كونفيغوريش لوطخ انترفاس اللي قدامها اللي مليها مع لو روتور الاخر. هنايا كتلاحظوا عندي الكلوك ريت خصني نكونفيغوري اوسي الكلوك ريت. الوغ كلوك ريت غادي ندير 128,000 كلوك ريت. هنا كنخرج من هاد لو مود كندير اكزيت. هنا خصني نسجل لا كونفيغوراسيون ديالي كوبي رانين كونفيغ ستارت اب كونفيغ كنكونفيرمي. هنا كونفيغوريت لي زانترفاس ديالي. الا بغيت نشوف غادي ندير شو رانين كونفيغ. هنا الباسورد ديالي. انا الحاجه اللي درت جديده هي خصني نشوف لي زانترفاس ديالي. ها هما لي زانترفاس ديالي هما هادو. عندي الانترفاس الاولى ها لادريس اي بي بلو ماسك ديالها و الانترفاس الثانيه السيريال ها هي بلادريس اي بي بالماسك ديالها بالكلوك ريت. هذا بالنسبه لهاد لو روتور. غادي ندير انا دابا نفس الشيء اللي دوطخ روتور باش ما نطولش بزاف وغادي نكونفيغوري لهم حتى هما لي زانترفاس ديالهم ونرجعوا نشوفوا لا كونفيغوراسيون. الوغ كما كتلاحظوا انا في هاد لو روتور واحد الحاجه عاودت درت لا فيديو لانه لاحظتوا ك هاد لو روتور راه ملي ليه 3 زانترفاس. هنا لاحظتوا فاش كونفيغوريت الانترفاس هادي درت نو شات داون شعلوا بجوج لانه دابا غادي يشعلوا. انا غادي نخليكم معايا في لا فيديو في لا كونفيغوراسيون ديال تو لي روتور لانه كيكونوا شي حوايج مهمين خصكم تعرفوهم. الوغ مثلا انا غادي ندخل الكونفيغوراسيون تيرمينال. الوغ هنايا عندي واحد الانترفاس اللي هي جيجا ايثرنت. الوغ غادي ندير انترفيس جيجا ايثرنت اللي هي 0 0/0
اوكي غادي ندير اي بي لا كوموند اي بي ادريس غادي نعطيها لادريس ديالها اللي هي في داك لو ريزو 192.168.2.1 لو ماسك اللي هو 255.255.0 وندير لها حتى هي نو شات داون. هنا غادي تشعل اوسي الانترفاس. الوغ غادي نخرج من هاد المود وغادي ندخل الانترفاس انترفيس سيريال 0/0/1 هاد المرة وغادي ندير لا كوموند اي بي ادريس غادي نعطيها من هذاك لو ريزو 172.17.0.1 وغادي ندير لو ماسك اللي هو /16 اللي هو 255.155.0.0 ندير اونطري وغادي ندير الا لاحظتو كاينه في هذيك الميغنا اللي هي الكلوك ريت متنساوهاش. الوغ كلوك ريت نديرو 128,000. هنا درنا لا كوموند مازال ما شعلناش الانترفاس بلا كوموند نو شات داون. هنا لاحظتو نفس لو كا يعني نفس السيتوياسيون ما غاديش تشعل الانترفاس تان كونفيغوري لو روتور الاخر لانه ملي معاه. هنايا غادي نخرج من لو مود من بعد غادي ندير كوبي running config to startup config. ما تنساوش هاد لا كوموند باش تسجلوا لا كونفيغوراسيون ديالكم. الوغ من بعد غادي نجي لهاد لو روتور هذا اللي هو لو روتور 3. اش غادي ندير غادي ندخل لو روتور ديالي enable conft. هنا غادي ندخل الانترفاس ديالي اللي هي اول انترفاس serial interface serial 0/0/1 وغادي ندير اي بي ادريس وغادي نعطيه 192.16.17 باردون 17.0.2 وغادي ندير لو ماسك par défaut 255.0.0. هنا غادي ندير هانتوما غادي تلاحظوا في لي هاد لي زانترفاس اون فوا غادي ندير نو شات داون غادي يشعلوا بجوج غادي يوليو في الاخضر نو شات داون ما غادي يوليو في الاخضر لانه دابا تكونيكطاو بجوج هاد لي روتور. دابا غادي نخرج من هاد الانترفاس هاد لو مود وغادي ندخل الانترفاس انترفيس جيجا ايثرنت. غادي ندير جيجا ايثرنت اللي هي 0/1 اي بي ادريس نافيكتي لها واحد لادريس اي بي اللي هي اي بي ادريس 192.168.3.1 لو ماسك بار ديفو ديال الكلاس سي 1.0. الانترفاس مازال طايحه خصني نشعلها غادي ندير نو شات داون. هنا غادي تولي بالخضر. الوغ غادي نخرج من هاد لو مود وغادي نعاود نخرج وندير copy running config to startup config. اوكي لا كوموند اللي كنت قلت لكم قبيله غادي نديرها دابا اللي هي على الباسورد هذاك الانيبل باسورد. غادي ندير دابا لاحظوا غادي ندير دابا الانيبل سيكريت. غادي ندير لا كوموند enable secret نو في لو مود configuration terminal enable secret. علاش تنقول لكم ديروا طابيلاسيون حيت فاش كدير طابيلاسيون كتشوف واش نيت لا كوموند كتضرب في هذاك لو مود ولا ما كتضربش. يعني دابا انا فاش باش يكمل لي عرفت كل لا كوموند راه ماشي ما تضربش في هذاك لو مود يعني كتضرب في لو مود configuration enable secret. غادي ندير ليه مثلا سيسكو. اوكي غادي ندير اونطري غادي ندير
غادي نخرج وغادي ندير كوبي running config في startup config. اوكي هنا غادي ندير show run show run. هنا غادي نشوف enable secret. هاو هو هذا. لاحظوا كيفاش دابا ما كيبانش لو مود باس ديالي هنايا. لاحظتوا هنا كريبتي. هنا تدار واحد الالغوريثم ام تي 5 هو هاد الخمسه اللي طالع هنايا. الالغوريثم ام تي 5 هو الالغوريثم اللي كريبتا لينا هذاك سيسكو، يعني ما بقاش كتبان لك سيسكو هنا ولا كريبتي. هذا هو الباسورد. مي لا لاحظتوا في هاد لو روتور هذا غادي نعاود نرجع ليه في الباسورد ديالو في الكونسول في الانيبل. الوغ بلاش نشوفها هنايا لا غادي تلاحظوا كو هو تيبان ليه الباسورد ديالو هنايا. هو انيبل باسورد سيسكو كيبان كلير. علاش؟ حيت ما درتليش الانيبل سيكريت. هذا هو الفرق بين هادوك لي دو كوموند. المهم ما نسيتش هاد المعلومه خاصها تعرف. دابا لاحظتوا ك انا كونفيغوريت لي 3 روتور ديالي. لا كونفيغوراسيون اللي خاصها تدار اللي هي بازيك، يعني لي انترفاس كيفاش تسمي لو روتور، الباسورد تاع لي مود سا ديستانس هادي. المهم هنايا غادي نكونفيغوري لي ماشين ديالي، يعني باقي ما كونفيغوريتش لي ماشين ديالي. الوغ هنايا غادي ندخل فوالا. انا غادي ندخل للبي سي ديالي، غادي نمشي للديسكتوب، غادي نمشي للكونفيغوراسيون اي بي. الوغ هنايا كندخل لادريس اي بي الاي بي ديال البي سي ديالي. اوكي فاز ديترنت الانترفاس فاز ديترنت. هنايا عندي لي بي ادريس اللي بغيت نعطيه هي 192.168.1.10. لو ماسك ديالها هو باغ ديفو اللي هو نيت. هنا ديفولت جيت واي، هذه هي الباسخيل. لا باسخيل هي تاع هاد الانترفاس جيجا ايثرنت باش كي اتاكي هو مع الروتور. الوغ بالنسبه لا باسخيل اللي عطينا لتما هي 192.168.1.1. هذا الشيء اللي غادي نديرو في هاد لا ماشين. بالنسبه للبي سي رقم 2 هنايا نفس الشيء، غادي نمشيو ديسكتوب اي بي كونفيغوريشن، غادي نديرو ليه في لا فاز ايثرنت. هنا غادي نديرو ستاتيكمون. دابا كنكونفيغوريو ستاتيكمون، من بعد غادي نوريكم كيفاش كتضرب دي اتش سي بي بكلشي. الوغ هنايا غادي ندير لادريس اي بي هي 192.168.2.10. اوكي ماسك باغ ديفو هذا. لا جيت واي هي لا باسخيل اللي هي 192.168.2.1. هادي هي لا جيت واي. اوكي من بعد غادي نمشي لهاد لا ماشين اخرى. هنايا اش غادي ندير فيها؟ غادي ندير ديسكتوب اي بي كونفيغوريشن ستاتيك فاز ديترنت. غادي ندير 192.168.3.10. لا جيت واي الماسك باردون سابنيت ماسك كيعطيها لك باغ ديفو. بالنسبه لا جيت واي هي 192.168.3.1. سي تو هادشي اللي غادي ندير انا في هاد لا كونفيغوراسيون. الوغ ليطاب اللي وصلت دابا هي نتيستي لا كونيكتيفيتي باردون ديال لي زيكيبمون. انا ما يمكنش نبينغي دابا بين هاد لا ماشين وهاد لا ماشين. علاش؟ لانه مازال ما درتش لو غوتاج. انا دابا درت هي كونفيغوراسيون دو باز، يعني الا بين تيستي البينغ غادي نتيستي بين هذا وهاد لو غوتور. يعني غير للتذكير، يعني غادي تمشي لا ماشين، غادي دير الكوموند برومبت، غادي دير هنايا بلا كوموند بينغ، يعني بينغ
وندير لادريس ديال الانترفاس اللي هي 192.168.1.1 اللي هي هاد الانترفاس هادي. بغيت نبينغي دابا من هاد لا ماشين لهاد الانترفاس ديال الروتور. غادي ندير اونطري. كيف تتشوفوا كاين ريبلاي، يعني كدوز لا كونيكتيفيتي. يعني غادي ديروا نفس الشيء بين هاد لو روتور هاد لو روتور هاد لو روتور هاد لا ماشين هاد لو روتور هاد لو روتور و اوسي هاد لا ماشين مع هاد لو روتور. من بعد ما كتشوفوا كدوز لا كونيكتيفيتي، دابا انا لا بغيت نبينغي مثلا من هاد لا ماشين مثلا لهاد لا ماشين لهاد لا ماشين، غادي نبينغي مثلا من نبينغي على ديك لا ماشين، غادي ندير 192.168.3.10. ما غاديش دوز، علاش؟ لانه ما كاينش لو روتاج. لاحظوا destination host enrichable، يعني ما كدوش، ما تلقاهاش اصلا، ما كايناش. الوغ اش خاصنا نديرو هنا فين كيجي لو روتاج، يعني كنهضروا على لي بروتوكول ديناميك، غادي نهضروا على الريب. الوغ اش اللي كيميز الريب هو عنده واحد، غادي نهضروا على لا ميتريك وغادي نهضروا على لا ديستانس ادمينستراتيف. يعني لا ميتريك ديالو، يعني مثلا الريب ميمكنش ديرو في لي ريزو اللي كبار، يعني الريب ميمكنش ديرو في لي ريزو اللي كبار، يعني عندك الماكسيموم يكون عندك 15 روتور مثلا، سينو ما باقاش كيخدم هذاك لو بروتوكول، يعني خصك دوز لي دي بروتوكول اخرين. هذيك هي لا ميتريك ديالو، يعني ولا ميتريك ديالو هي 16. غادي نشوفها في بلا كوموند فاش كنديرو شو ايبيروت، فاش كيطلعوا لينا مثلا بالريب كتبان لك هذيك لا ميتريك، وكتبان لك من جهه اخرى لا ديستانس ادمينستراتيف. لا ديستانس ادمينستراتيف راه ما عندها حتى دور فاش كيكون واحد لو ريزو مكونفيغوري فيه هي الريب. لا ديستانس ادمينستراتيف امتى كتكون اوتيل؟ هي فاش كيكونوا دوطخ بروتوكول. غادي نشوفوها دابا، نشوفوها في دي زيكزامبل فاش كيكونوا مثلا لو جي ار بي ولا سميتو ولا لو اس بي اف. مثلا لو جي ار بي مثلا عنده مثلا لا ديستانس ادمينستراتيف ديال الريب مثلا هي 120. اوكي، مثلا مشينا لو جي ار بي لقينا فيه مثلا 90، يعني لو جي ار بي مثلا عنده 90. مثلا فاش كيبي هذاك لو ريزو مثلا انت كونفيغوريتي فيه لو جي ار بي وكونفيغوريتي فيه الريب، اش كيدير فاش في لو ريزو فاش كتصيفط انت واحد لي دوني، يعني اش كي ابليكي هو كي ابليكي داك اللي عنده لا ديستانس ادمينستراتيف هي الصغيره، يعني اللي عنده لا ديستانس ادمينستراتيف الصغيره هي اللي هو لو بروتوكول اللي كيتستعمل. يعني حنا غادي هادو معلومات اللي جات لوكازيون قلتهم. ودابا غادي نشوفوا دابا حنا كيفاش كيتكونفيغورا لو ريب. الوغ اشنا هو لو برينسيپ؟ لو برينسيپ هو انت في لو روتور كتعرف لو روتور على لي ريزو اللي ديريكتومون كونيكتي ليه. يعني مثلا في هاد لو روتور غادي نعرفوا على هاد لو ريزو وهاد لو ريزو، وهاد لو روتور غادي نعرفوا على 3 ريزو اللي هو هذا وهذا وهذا. هاد لو روتور كذلك كنعرفوا على هاد لو ريزو وهاد لو ريزو. انت فاش كتعرف هاد كل روتور على لي ريزو اللي ديريكتومون كونيكتي، هما كيتبادلوا بيناتهم لي روكيت وكيعمروا لا طابل دو روتاج ديالهم هما اوتوماتيكمون. هذا هو الدور ديال الروتاج ديناميك، يعني كينقص عليك نقولوا شويه ديال الخدمه، لانه ايماجينيو مع فاش يكون لو ريزو كبير، ما تشوفوش كاينين دو روتور ولا 3. شوف لو ريزو كبير فيه بليزيور روتور، راه باش تدخل لي روت ستاتيك من واحد الناحيه راه بلي سيكوريزي، ويعني ولكن يعني ماشي براتيك، يعني ماشي براتيك. الوغ ندوزو لا بروسيدور. غادي نمشي لو روتور ديالي اللي هو الروتور 1 R1. غادي ندخل باسورد سيسكو، غادي ندير enable سيسكو، غادي ندير conf t، غادي ندخل. الوغ
باش ندخل باش ندير الريب غادي ندير لا كوموند باش ناكتيفي لو بروتوكول ريب غادي ندير الروتر ريب غادي ندير اونطري وغادي ندير فيرسيون ديما كي تنقول لكم عودوا ديروا طابولاسيون باش تكملوا لا كوموند فيرسيون 2 ومنها كتربحوا حتى الوقت الا كنتو في دي زيكزامان راه الا كنتو تديروا طابولاسيون راه كتمشي بلو رابيد الوغ تندير فيرسيون 2 اش كندير ليه لي نيتورك اللي ديريكتومون كونيكتي الوغ نيتورك بلا كوموند نيتورك يعني لو ريزو الاول هو 192.168.1.0 لاحظوا معايا راه كندير لادريس ريزو راه ما كنديرش لادريس ديال الانترفاس يعني هاد لادريس ما ديروش هادي هادو تاع دي انترفاس دابا قلت لكم لادريس ريزو هكا كدير اونطري لو ريزو الثاني هو نيتورك وكندير 192.16.0.0 كندير اونطري هادو هما لي نيتورك اللي ديريكتومون كونيكتي هادو هما لي ريزو اللي ديريكتومون كونيكتي وكندير لا كوموند نو اوتو سامري هنايا كنخرج من لو مود كندير ما ننساش كوبي رانين كونفيغ ستارت اب كونفيغ ديما سجلوا في لا ميموار ديالكم هذا بالنسبه لهاد لو روتور الثاني هذا عنده 3 ديال لي ريزو كونيكتي ليه الوغ لي 3 ريزو اللي كاينين غادي نديرو ثاني الروتر ريب فيرسيون 2 غادي نديرو لا كوموند نو اوتو سامري غادي نديرو هنايا نيتورك الوغ 192.16.0.0 تبقى معايا في لا ماكيت والنيتورك اللي هو 192.168.2.0 يعني درت هاد لو ريزو وهاد لو ريزو وباقي ليا هذا اللي هو 172 نو باردون نيتورك 192.17.0.0 هادو هما لي 3 ريزو اللي ديريكتومون كونيكتي غادي نخرج من لو مود ديال الكونفيغوراسيون غادي ندير كوبي running config to startup config confirmer غادي ندوز لهاد troisième routeur ديالي alors le troisième routeur lié ل 2 réseaux اللي هما enable conft router rip version 2 no auto summary غادي ندير network غادي ندير 192.17.0.0 والنيتورك 192.168.3.0 هادو هما اللي ديريكتومون كونيكتي لهاد لو روتور هذا copy running config to startup config alors دابا كيف ما لاحظتوا كونفيغورينا لو ريب يعني نورمالمون دابا نورمالمون الا دوزت ان بينغ من هاد لا ماشين لهاد لا ماشين نورمالمون خصو يدوز الوغ غادي نجربو غادي نمشيو للكوموند prompt الوغ هنا غادي ندير بينغ الوغ غادي نبينغي على البيسي ديال لو ريزو هذا يعني غادي نبينغي على هذاك البيسي اللي هو 192.168.3.10 غادي نشوف واش بيعطيني الريبلاي
نتسنى واحد الشيء لانه دابا يلا اول مره بينغيت عليها. هما لاحظوا هنا كو داز البينغ بيناتهم، يعني دازت لا كونيكتيفيتي. حنا غادي نشوف واش وقع من بعد في لو روتور، انا غادي نشوف. الوغ دابا غادي نبينغي على هاد لو بي سي هذا من هذا لهذا. الوغ غادي ندير بينغ 192.168.2.10 حيت اول مره دابا كدوز لا كونيكتيفيتي داكشي علاش كيطاطا. هنا كاين الريبلاي، هو كاين الريبلاي، يعني الكونفيغوراسيون ديالنا صحيحه 100% ودازت لا كونيكتيفيتي واستطعنا باش نليو هاد لي ريزو بيناتهم، هادو 3 ريزو لان مع هادو دو ريزو 1. الوغ حنا بينا نمشيو نشوفو اشنو كاين في الروتور، يعني لي زانفورماسيون اللي غادي يعطينا شو اي بي روت. برافو، هادشي اللي انا بغيت نعرف. الوغ لاحظوا معايا مزيان المعلومات اللي كيعطيكم هاد لا كوموند. هاد لا كوموند راه مهمه بزاف. الوغ لاحظوا معايا هادو بالريب، هاد لي روت تزادو بلو بروتوكول ريب. هما هادو راه تزادو بالريب اللي شفتو حدا ار، يعني راه الريب. اوكي نورمالمون كتكون مكتوبه هنايا انا لو جي ار بي لو اس بي اف. نورمالمون كيكون مكتوب حتى اللي بالريب الرمز ديالو هو الار، هو الريب. الوغ بالنسبه لهاد لا طابل دو روتاج، يعني هاد لي روت اللي كونفيغورينا في هاد لا طابل هادي، يعني هنا غادي نتكلم لكم على هذيك لا ميتريك ولا ديستونس ادمينستراتيف. الوغ بالنسبه لا ميتريك هي هادي، انا غادي نوريها لكم هنايا. الوغ هنايا كتكون هنا مكتوبين هاد بين هاد المعقوفات، يعني لا ميتريك هي هادي. اوكي يعني كيقول لك مثلا 172 الريزو 172 17. الوغ بلاتي نزيد هنا باش نشوفو مزيان. الوغ بالنسبه لهاد لا روت هادي قال لك 172 حنا دابا في هاد الروتور، وقال لك في هاد لا روت 172 17 في هاد الريزو هاد لو روتور باش يوصل لهاد لو ريزو قال لك كيحنقز تيدوز من واحد لو روتور، هي هاد واحد، يعني كيقولوا ليها يا اما هادي كتسمى لو نومبر دو سو، يعني دابا هو بحال قلتي يحنقز روتور باش يوصلك انت لهاد لو ريزو اللي بغيتي. راه هادي لا سينيفيكاسيون ديال هاد النيميرو هذا هو لو نومبر دو سو. مثلا قال لك هذا جوج، نمشيو لهاد لا لين هادي، يعني قال لك باش تمشي لو ريزو 192 168 3 0 ها هو 3 0 هو هذا. قال لك انت باش توصل من هاد لو روتور لهاد لو ريزو هذا بيقول لك خاصك دوز من جوج لي روتور. الوغ ها واحد حنا في هاد لو روتور، الوغ ها واحد ها جوج، يعني هذا تيتسمى لو نومبر دو سو. يعني الا قال لكم شي اكزامان عطيني لو نومبر دو سو باش دوز من كذا كذا، كدير هذيك لا كوموند شو اي بي روت اللي هي هاد لا كوموند، كتخرج لك لا طابل كتشوف هنايا وكتقرا في هاد لا لين هادي. هذا هما الحوايج المهمين بالنسبه لو روتاج ديناميك اللي هو الريب. حاجه اخرى هذيك 120 اللي قلت لكم هي هذيك لا فالور اللي كنت قلت لكم راه كتشوفها بهاد لا كوموند اللي هي شو اي بي روت اللي هي لا ديستونس ادمينستراتيف. وهاد لا ديستونس ادمينستراتيف امتى غادي تبان لكم مزيان فاش غادي نكونفيغوري، يعني فاش غادي ندير ريب والدرس الاخر غادي ندير لو جي ار بي والفيديو الاخر غادي ندير لو اس بي اف، ومن بعد غادي ندير لكم واحد لا فيديو غادي نكونفيغوري في لو ريزو بثلاثه هاد لي بروتوكول، بثلاثه كان ابليكيهم في لي روتور، وغادي تشوفوا
كيخدم لو روتور. وغادي تشوفوا الدور ديال هاد لا ديستونس ادمينستراتيف فاشنا هو. هنا بالنسبه ليا لا بارتي في هاد بالنسبه لو غيب راه هادي هي لا كونفيغوراسيون ديالو. يعني نعاودو نديرو ان تيست ديال لا كونيكتيفيتي. هاد المره نبينغيو من هاد البي سي لهاد لو ريزو هذا. يعني قبل ما نساليو لو كور ديالنا، يعني هنايا بينغ ديال البي سي 1 اللي في لو ريزو 192.168.3. الوغ بينغ 192.168.3.10. غادي نشوفو واش تعطي الريبلاي. الوغ كيعطي الريبلاي ها هو. يعني لا ماكيت ديالنا استطعنا باش نكونفيغوروها بلو بروتوكول ديناميك غيب فيرسيون 2.